سي عبد انت راك عضو مجلس الجهه، الا بغيت تدخل انا ما كنمنعكش السي عاود. اللي بغى اي عضو عندي 55 عضو. لا لا بلاتي بلاتي ما حتى نتكلم بالله، اعطيني نتكلم. انا عافيه بلاتي عليها. انا ما بيني معاك ما بيني معاك والو، ما بيني معاك والو. اوي راه كلامي قلتو قبيل، راه ليا كلام غير نجاوبني انا وتهمني بالكذب. راه ليا نتكلم. استسمح السي هاوي، استسمح السيد الرئيس، استسمح الساده الاعضاء والحضور الكريم. حنا كما قلنا، انا كما قلت في كلامي في البدايه قلت على انه راه ما يفهمني حتى شي واحد بخطا والله بالغلط. راه انا ماني معمر، انا راه الناس ديال السياحه ديال طنطا هما ابو فوزه ومركاها غيره. حنا راه الناس خانقتنا، حنا راه قلنا بان 30 قليله راه خصها تزاد، راه ما قلنا على ما تنقص. فهمتي ولا لا؟ حنا راه معاك الزياده، حنا راه ما قلنا تنقص. وبالتالي اسمح لي يا سيدي، واسمح لي يا سيدي، والله ماني عارف هذا المجلس الجهوي شكون فيه، كنت قايل عنه فيه غير مش مع وحده، هاك استقلت رئيسه على ايه؟ اسمح لي، اسمح لي سيدي، على ايه؟ انا كنقول على انه عندنا ناس ديال السياحه في طنطا كيقولوا عندنا حنا الناس اعضاء الجهه في طنطا، ما بغاو يقولوها اللي ما نعرف، استغفر الله، واش قالوها لهم ولا لا؟ انا بعدا قال لي كيقول لك يا سيدي هذاك المجلس الجهوي الاستثمار السياحه ولا ما عرفت هادشي، كيقول لك على انه ظلمنا او ما دار معنا والو او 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 او. راه هذه الرساله بغينا نوصلوها، وراه هادشي كنا جبناه سنوات ماشي دابا، ولكن في ديك الظروف قيل لنا على انه تم وعدنا واعطاءنا وعود باش غادي نفضوا هادشي. ودروك راه عندنا مؤاخذات على الناس ديال السياحه في طنطا، المكتب المحلي راكم مالكم مجمعين، كاين بعض الناس خصيتوهم، راه حتى انتم عندنا مؤاخذات عليكم. ولكن اليوم انا كنقول على انه انا ما كنقص من الخدمات اللي قدمتوه، ولكن كنقول كاين نقص، ونقص كبير في طنطا، وطنطا ربما عندها هي الركيزه الاساسيه في الجهه اللي عندها المقومات ديال السياحه. وفي الاخر كتستاهلوا الجماعه بالكذب وعيب، كنحترموك وكنقدروك، هادشي ماشي معقول. وزيدوا حنا راه مالنا فايت كنهضروا. انا ملي كندافع على شي حاجه راه كننطلق من منطلق الناس اللي جاو معايا. وشكرا سيد الرئيس.